أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل والليل वाव पे हम गोल करो والليل والليل إذا إذا يغشى يغشى इसके एंड में देखो यहाँ साइलेंट है, आवाज़ें बनाओ नहीं, सीधी आवाज़ हो। والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى याहो कलकला ना हो يغشى يغشى والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى आगे गुन्ना करना है वन्नहारी والنهار गुन्ना वन्नहारी والنهار إذا إذا تجلى تجلى والنهار إذا تجلى والنهار إذا تجلى وما وما वो भी उनको وما خلق الذكر خلق الذكر ذكر كابري ذكر ذكر والأنثى والأنثى وما خلق الذكر والأنثى وما خلق الذكر والأنثى إن قلنا كنا إن سعيكم سعيهم لشتى لشتى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى उंगली रखो बच्चों पर उंगली فأما فأما من من अब فأما من فأما من أعطى أعطى तो मोटा बने أعطى أعطى واتقى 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 فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى وصدق صدق وصدق وصدق بالحسنى بالحسنى وصدق
بالحسنى وصدق بالحسنى قام وصدق بالحسنى فصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى पूरी आयत وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى पूरी आयत وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى إن علينا للهدى गलती हो गया बच्चों दोबारा पढ़ते इन अलैना ललहुदा وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها
الأشقى إلا الأشقى قا मोटा पढ़ना है अशक़ा أشقى देखिए ज़बर है लेकिन हम वक़फ़ करेंगे तो कड़ी ज़बर पढ़ते हैं असल में ला यस्लाहा इल्लल अशक़ा बच्चों आपने मत छोड़ दिया दोबारा पढ़ना है ला यस्लाहा इल्लल अशक़ा الذي كذب الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى زابر سيدي يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجهه إلا ابتغاء وجهه ربه الأعلى ولسوف يرضى बहुत बड़ा बना يرضى ولسوف يرضى अब आखिरी إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى صدق الله العظيم.